وينبغي للمسلم إذا وقع في أي ذنب أن يستغفر الله تعالى وأن يتوب إليه، والأكمل أن يقوم ويتوضأ ويصلي ركعتين ثم يستغفر الله ويتوب إليه. وقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما من عبد يذنب ذنبا ثم يقوم فيتوضأ ويصلي ركعتين ثم يستغفر الله إلا غفر الله له. اجعل هذا مبدأ لك في حياتك، كلما وقعت في ذنب أو معصية قم وتوضأ وصلي ركعتين واستغفر الله تعالى وتوب إليه. والله تعالى يقول: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. والله تعالى يحب التواب من عباده، إن الله يحب التوابين ويحب المستغفرين. فإذا وقعت في أي ذنب أو أي معصية قم وتوضأ وصلي ركعتين واستغفر الله، فإن هذا من فعل الصالحين وعباد الله المتقين، بل ذكره الله تعالى من صفات أهل الجنة: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا. فهذا من صفات أهل الجنة ومن صفات أولياء الله وعباده المتقين، أنهم لا يصرون على الذنوب والمعاصي، بل متى ما وقعوا في الذنب استغفروا الله تعالى وتابوا إليه. والأكمل أن من يستغفر الله ويتوب إليه يقوم ويتوضأ ويصلي ركعتين، وهاتان الركعتان يسميهما العلماء ركعتي التوبة. إذا قام وتوضأ وصلى ركعتين واستغفر الله تعالى فإن الله تعالى يغفر له ذنبه.